واحد محبوس في مكان كله أبواب ومستني حد يخرجه. فيلمنا بيبدأ ببول كاربنتر اللي عنده مقابلة شغل، وأول ما بيوصل بيلاقي طابور طويل من الناس اللي بتقدم معاه. بعدها بينادي عليه واحد وبيكون عارف اسمه، بس بول ما يعرفوش ويقوله إنه كان أستاذه في الجامعة. ونركز على الراجل ده وهقولك ليه كمان شوية. أول ما يرجع يقف في الطابور بيسرق منه كلب الشال بتاعه وبيجري وراه لحد ما يوصل للباب الخلفي للمكان اللي كان رايحه، ويلاقيه عبارة عن مكان مهجور وفيه بنت قاعدة. فبيسألها انت جاي علشان الشغل؟ طب شفتي شكل المكان غريب ازاي؟ بس هي ما بتردش وبيضطر يقعد ساكت جنبها. المهم بيظهر واحد وينادي على بول، وبيستغرب تاني لما يلاقيه عارف اسمه، وبيخش المقابلة وبيبدأ يعرف نفسه ويقول انه عايش مع صديقه وانه اتأخر علشان جزمته اتقطعت وجهاز التوست انفجر والكلب سرق الشال بتاعه. واول ما يخرج بيلاقي الكلب واقف بالشال وبيكون قاعد مع صاحبه بيفكروا في فلوس الايجار، ووقتها بيتحدف جواب من الباب انه خلاص اتقبل في الشغل. فبيفرح جدا، وتاني يوم بيجهز نفسه وبيلبس الحتة اللي على الحبل ويروح الشركة ويستقبله تانر اللي بيعرفه على الشركة، وبياخد باله ان الراجل اللي قابله في اول الفيلم وقال له انه كان بيدرس له في الجامعة شغال في الشركة، وبيوريه مكتبه اللي هيقعد فيه، وبيلاقي ان البنت اللي موجودة هي نفسها اللي شافها يوم المقابلة واسمها بيكون صوفي. وبيلاقي تنين صغير بيتحرك، وبتظهر واحدة جايباله ورقة علشان يبدأ شغل، وأول تاسك ليه كان هو إنه يدور على الأماكن اللي فيها معادن. وبتطلب صوفي منه يروحوا الحديقة عامة سوا، وهناك بيكتشف بول إن صوفي عرافة. وأول ما يرجع مكتبه تاني بيكون المدير هنفري بيراقبه، وبيكتشف المدير إن بول هو كمان عراف، فبياخده مكتبه وبيحكي لبول عن والده وانه خلاه يمضي من وهو صغير انه عمره ما يخونه، وانه لو خانه هتكون روحه ليه وهيتحكم فيها. بعدها هنفري بيقول لبول ان في حاجة ضايعة منه بقاله فترة، وان الحاجة دي كمان بتعرف تغير من شكلها، وبيحاول يمهد له الحاجة دي عبارة عن ايه، لحد ما تانر بيقول له انه باب. المهم بيبدأ بول يدور على الباب ده وبيحاول يلاقيه زي ما لقى مكان المعادن على الخريطة. واول ما بول بينام بيلاقي واحد من المديرين وهنفري بيسأله وافق عليه للشغل ليه، وبيهدده لدرجة ان بول بيكون مش عارف ده حلم ولا حقيقة، لحد ما بول بيقول له انه خلاه يدور على الباب. تاني يوم في الشركة وبول بيدور على الباب بيلاقي كلمة بنك الموتى مكتوبة على الارض، وبينزل مكان تحت الارض وبيظهر له تانر فجأة وبيقول له انه مفيش معاه اذن ينزل للمكان ده، وان الباب اللي بيدور عليه مش موجود هنا. بيسمع بول صوفي وتانر بيزعقوا، وبتقول له انها بقت بتعمل حاجات مش بتحبها، لكن بيقول لها انها خلاص وقعت على العقد وما بقاش ينفع تمشي من الشركة. وبيرجع يدور تاني على الباب وبيلاقي الاستاذ اللي قابله قبل كده، وبيعرف منه انه كان بيعمل كده عشان يأخره عن المقابلة وما يروحش، وبيقول له كمان انه ممنوع ينزل تحت وان دي تعليمات. بيفضل بول يدور على الباب لحد ما يلاقيه، ولما بيفتحه بيلاقي اوضه المدير هنفري وبيلاقي فيه اجتماع. فبول بيراقبهم لحد ما يعرف انهم بقوا متحكمين في صوفي وانهم عايزين يتحكموا في اراده الشعب. واول ما يرجع المكتب بيقول لصوفي انهم بيصوروهم وبيتحكموا فيهم وانه لقى الباب خلاص. وبعد ما بيرجعوا للمكتب بياخد باله تانر ان لبسهم مبلول، فبيبص في الارض وبيلاقي نشارة خشب وبيفهم ان بول لقى الباب. ولما تانر بيمشي بيقول بول لصوفي انهم لازم يلاقوا العقد بتاعها ويقطعوه قبل ما المدير يعرف، وبيخشوا مطبعة الورق علشان يدوروا على العقد. بس بيسمعوا صوت غريب ويقرروا يروحوا مكتب هنفري، لكن الباب وداهم لمكان مكتوب فيه بنك الموتى. وهنا فهمت صوفي انهم سرقوا روحها وبدأوا يتحكموا في غرائزها، ويروحوا مكان بعدها بيلاقوه مليان عفاريت. ويظهر فجأة تانر ونكتشف ان هو كمان عفريت، وبيجي المدير يتخانق مع تانر في الوقت ده، وبتحاول صوفي تظهر الباب علشان يهربوا، بس للأسف بتنسى تقول للباب يوديهم فين. فبيروحوا مكان يقابلوا فيه ابو هنفري المدير، وبيعرفوا منه انهم لو خرجوه من بنك الموتى مش هيقدر هنفري يتحكم فيهم تاني. قال لهم كمان انهم مستحيل يقدروا يخرجوا من المكان ده وان بقاله كتير موجود فيه. وبول مش بيفقد الامل وبيفضل يدور على الباب اللي المفروض يخرجوا منه، واخيرا بيقدر بول يلاقي الباب. أول ما خرج صوفي وبول وويلز اللي هو أبو المدير بيدي ويلز لبول جواب، وقال له إن هو أول ما يحطه على بنك الموتى مش هيقدر هنفري يتحكم فيهم تاني. وفعلا دخلوا للمكان اللي فيه الأشباح تاني لحد ما ظهر هنفري وعرف يتحكم في أبوه صوفي وبيكتفهم. بس بول بينجح إنه يوصل لبنك الموتى ويختم العقد.
واخيرا قوة هيمفري بقى المتحكم فيها ويلزق ابوه، وبيقدر ابوه يحبسه في المكان اللي كان محبوس فيه، وبيختفي الباب للابد. لو عجبكم الفيلم ما تنسوش تتفرجوا على باقي افلام اخر مترو.